عرف شوية اختي، انت مالك هذاك القرار راه اش غنقول لك؟ اليوم شنو هو؟ الروينه الكوزينه. في الكوزينه. واش غنقول لكم؟ لا اله الا الله محمد رسول الله. في الصيف ضروري كثروا الماعن، كثروا كيس. المهم دابا السلام عليكم بعدا خوتي خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هانيين؟ نتمنى الله دائما تكونوا بخير وعلى خير. فين خبرتي يا ام انوار؟ ايوا خبرت معكم هاد السيمانه، كتعدي واحد المناسبه، باقا ما حطيتش معكم الفيديو ديالي، كان عندي شي فيديوهات من قبل، ايوا قلت نحيدهم عاد نحط الفيديو ان شاء الله الماجي. راه حطيت معكم story في تيك توك وحطيت معكم story في القناة على حسب كنت عندي واحد المناسبة اختي. ورجع ربي بيض الله فوق شوية، اش غنديروا؟ راه لا اله الا الله محمد رسول الله، قمنا مع المشاكل الراس راه الحمد لله. ايوا كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ وليداتكم كيدوزوا الصيف؟ سافرتوا ولا لا؟ كاين اللي واحد الاخت قالت لي سافرنا عام من بيت لبيتي. واختي شنو هادشي اللي كاين؟ الحمد لله ونشكروا على كل حال. نكمل معكم خواتاتي من هذا الفيديو ده، كنقول لكم تحياتي للناس داخل المغرب وخارج المغرب، كنقول لكم الله يحفظكم وشكرا لكم كاملين الناس القدام بطبيعة الحال الدار داركم، والناس الجداد كنقول لكم حتى مرحبا بكم. وتحية خاصة للاخت اسره مغربية في السعودية، كنقول لك اختي شكرا لك بزاف انك ذكرتيني الفيديو ديالك، الله يكبر بك والله يجعل في ميزان حسناتك. وحنا خواتات الحمد لله نمدوا المساعدة بعضياتنا، راه كلشي فايت، حنا خوت كاملين. كنقول لك كنبغي نشكركم كاملين اللي كيبغي الخير للخو المسلم، راه الله سبحانه وتعالى كيقول لك لك بالمثل، حنا راه حنا خوت مسلمين. وتحياتي لكم كاملين اسم اسم اسم، والصراحة كنشكر خير وشكرا لك بزاف، والله يحفظك الله يخليك وليداتك. وكنقول لكم يلاه معايا اليوم روتين. انت شنو باقا كدير؟ كملتي الفورنو؟ حكيت الفورنو شكرتك امره شدوا عليها ما كنجبدهاش الله يرحمك. هذا هو الضيافة ولا الا فالك؟ لا شوف نتعاون، خصنا نغسل الماعن، خصنا نطيب الطاجين، هي ديما حاكره عليا في الطاجين اخوتي، خصني نشطب، خصني نجمع الماعن. مالك اختي؟ العداد هاي دابا قالت لك ضروري خصك طيبي لينا الطاجين. وبلاتي انا ما كنشوفش في الفيديوهات فما مشيت كندخل الكوزينة، كاينه ولا لا؟ كاينه كاينه. انا جاية غنرتاح، ماشي جاية باش نطيب الطواجن الله يخليك. انا نغسل الماعن، قلت ردي الطاجين، نضنا معداكم مع الطريق. البارح باقا نلح معكم الفيديو. هانتوما اخوتي غنطيب لكم اليوم واحد الطاجين معتبر، نوريكم الطريقة ديالي في نصيب الطواجن. حنا السراغنه راه عندنا واحد الطريقة spéciale. وهاد الطاجين هذا ما تدوش الشمال، هو كيولي كحل بحال هكا، ما تدوش لا ماشي السلاله ديال الشمال. واحد بنا كيجيب ما نعاودش لكم، بقاو معنا حنا غنشاركو معكم اليوم النهار ديالنا. خالتي غتغسل الماعن، انا غنصب الطاجين، ونديرو جبنا الدار الخبز، راه حنا عجبنا البطبوط، حنا حادقات اختي عجبنا البطبوط باش فطرنا. ضلينا في البحر البارح صبحنا عيانين، عرفتي انا ما قديتش النوض والله العظيم. يلا بقاو معنا، يلا بقاو معنا، كلشي معنا، كلشي مع شي تنعدمو هادشي ياك، نتعاونوا مع بعضياتنا. على روينه في كوزينه مصلحتي والله العظيم، جينا من البحر عيانين البارح، غسلنا باطيون ديال الماعن، واليوم ثاني الصباح راكم عارفين كنكونوا زبالين، جبد هادي جبد ديك. نخليكم معايا. البصله قطعت البصله هنايا، ها انتم قطعت البصله وجدت البصله، كتقول لكم عطاتني العادة وجدت البصله باش هي دير الطاجين، باش نكون درتو راسي. عطيني شي ها انتم السفيره فوق. عرفتو انايا مع البقشش ديال الماعن برا خاصني ندير الطاجين. انا صافي راه ساليتي من الحاجة، هو طرف الماعن قلت لك صافي. تحياتي للشاف خديجة، على خاطر امالك، تحياتي لك الشاف، حنا كنتعلموا منك. الاستاذة ديالنا ديالي وديالك امراة مكافحة مراكش سي بشرى، وانت التلميذة ديالتها وتلميذات حنا ديال بعضياتنا. اختي تحية لك خديجة على داك الطبق ديال الشلاضه درتي اختي، ما نقولش لك عندك مع الشلايضات الصراحة، انا اللي شايفه بعينيا ماشي على الهضرة، راكي كاينه راكي طوب صافي. خديجة دارت سميتو عندها موهبة ما نقولش لك في الطبخ، فما شاء الله والله. عرفتي على وصلت كدير كديرين تستحق الشاف والله، زعما ماشي حد صديقتي ولا اختي ولا عالم خرج امالك، كتستحق انها تخدم chef la cuisine صراحة، ما نقولش لك راه فيها double chef من اي حاجة، لا الحلو المالح اي حاجة بريستيج البلدي كلشي ما شاء الله على الصراحة. كيقول لك سبع صنايع ورزق صنايع، ولكن عند الله سبحانه وتعالى حتى واحد رزقه ما ضيع. حنا اغلبية ربات البيوت كيكون بزاف الحاجة عندك ما تعطي، والهوايه عندك زوينة، كتبغي تخدمي من دارك وتمشي مقابله وليداتك، ولكن ما كاين تشجيعش. غيخسر بنادم دار لك واحد like او دعمك او عاونك، هذا هو الحال. فاش ديري محتوى محترم راه الناس قليل اللي كيشجعوك. كنتمنوا الله التوفيق لنا ولكم ولجميع المسلمين. نصيب هانتوما خوتي، انا دابا درت الحيمات ديالي هنايا يتقلاو، غنخليوهم يتقلاو مزيان غير مع شوية الزيت ومليح. الطريقة هذا طاجين سرغيني، ياك؟ طاجين سرغيني، تحياتي للسراغنه. غير غنشحروه ببصيله وندير معاه هذا خيزو واللوبيا صافي، وحتى من بعد نقليو الفريت. سهام راه غبرات منين راه شي عام دابا، ياك؟ شي 7 شهور، 7 شهور ما كانتش كتجي، وما بقاش كتجي باش نصوروا ولا باش كانت دات مع التربية ولا كنت العون الظروف. انا ديال التقويم وراه بعضياتنا، ولكن ما بقاش وقتنا فاش نتجمع ولا فاش هذاك التليفون مرة شحال لاباس لاباس كل مدي يفهمو حتى لعند الله سبحانه وتعالى. هذا هو حال الدنيا دارنا الله فاش نتلاهاو، راه كلشي فايت، الدنيا فايته، راه ما عندنا ما نديو معنا والو. صافي قطعي البصله، خليهم عاد تنوجدو ونرجعو معاهم. كملي اختي الطاجين. ايوا خوتي ها هو دابا غتشحروا ليا الحيمات ديالي مزيان في الزويته وشوية الملحة. دابا انا غادي نقرض عليهم الصفوف ديال الثومه. اللي غايقول لي علاش ما حكيتيش الثومه، انا خوتي عزاز عليا هكا ان شاء الله ضروري هكا رقيقه كتعجبني، انا ضروري خصني الثومه. من زمان هذه الطريقة القديمة عندنا في البلاد، الدجاج لا اللحم ضروري الثومه خاصها تكون في المصيب وصافي. علاش شحال هذا والدينا والناس ديال البلاد عندنا اللي علاش كانت حكاية كلشي كان كلشي كي صافي دابا يشوضوا خاصنا نهضروا راه عطري معايا البلاد. غنحتاجو الابزار، سكينجبير، تحميره غير شوية، خرقوم عرق، كركم كركم هاكا معايا بقى نشمتها لك هاكي. ايوا غادي ندير كركم، سكينجبير هكا هكا. العطريه راه عليكم ميزانكم، ماشي دابا نشاركو معاهم مع طاجيننا التقاليدي. حنا الطاجين كنكونوا مجموعين، الكوكوط قليل فين كنديروه اغلبية كنديرو الطاجين لما كنكونوا مجموعين في دارنا اللي هي العائلة. ولا راكم شفتوا معايا الفيديو اللي كنت لعبت معاكم فاش كنت مشيت للبلاد، طواجن معروفين بالطواجن. تحياتي للناس طواجن عند سرنا العطاويه مراكش النواحي كلشي معروفين بالطواجن. اختي عندي العائلة في مراكش تا هما تحياتي لهم كيديروا الطواجن. ايوا كلشي وكاين على الطواجن. لا في البلاد تما عندنا باش كنمشيو هكا في العطلة ولا هذا ها كنحلو عينينا كنفطرو كنوضو نصبو الطاجين يطيبو على خاطرو. فطور سيهان انتي مولات الخير اخو، نتوما مالين الخير اخوتي. كنوصلوا بعض المرات قسما بالله الى 6 الفطور في الصباح. بعض المرات ملي كيكون كلشي يعيط، هادي دار خالي تعيط، دار خالي الاخر يعيط، دار خالي الاخر يعيط، وعاد العائلة والحباب بحال وجوهكم حتى هما كيديروا الواجب. ايوا وهي غاده. شوفوا غنديو معنا والو سواء فعلنا واعمالنا. والله الواحد غير يدير باش يلقى مولاه ويكون يكون مزيان مع راسو بعدا، هذه اول حاجة، يكون مزيان مع الناس وراه ربي كبير. ما يأذيش يعيش يمشي عيد اللي خلاو هذاك في جنب الحيط، راه شحال ما قعد ربي كاين يوم الحساب. ربي عاد نشوفك شوية. صافي خوتي هانتوما دابا نخليه يتشحر معاها شوية العطريه مزيان تشحر. الطاجين صراحة كيبغي الخاطر، كاين واحد الطريقة اللي كديري كلشي وتستفيه، ولكن الطريقة القديمة هي هذه، انا كتشحر اللحم بوحدو في الزيت ياك، الزيت والريحه. والصراحة اي واحد كياكل عندي الطاجين كيعجبو صراحة. كنشحرو كنعطيه وقته، ماشي كنزرب عليه، ما كاين غلط. كاين بزاف خلى واحد كور وطلعو، خصنا نعطيه وقته. الصراحة انا الطاجين كنطيبو بقلبي، ملي كنكون اخوتي نطيب الطاجين خصني نطيبو انا باغا نطيبو، ملي كنطيبو انا باغا نطيبو يا اختي كيجي بنين. ولكن بعض المرات كيكون الجنون السليمانية طالع عليا خبر فراسكم. عندنا حنا واحد الحاجة كيديروا زوينة، كيديروا فيها التحميره. انا دابا راه غير شوية كاين اللي كيقول لك لا، ولكن شنو التقاليد ديالو. واخيرا وصلت المعلنة انت باقا صافي ما كملتيش، صافي ساليت اختي الماعن. انا دابا غنصوت فيهم الماعن صافي. دابا غنستف الخيزو هكا، قطعتو رقيق هكا انايا باش دغيا يدخلوا الطياب. شنو بغيتي مازال تزيدي مع الخيزو؟ عندك اللوبيا؟ كيفاش اختي عندك اللوبيا؟ ما طلعتي على الموجود، ما كاينش الفيديوهات السابقة، ماشي ام انوار مع التدبير. بارك الله جبدي لينا اللوبيا، راه ما كنتش عليها. اللوبيا كتسولني عليها اختي طبعا، اختي طبيعي بحال كنفتخر اللوبيا اختي، ما كنخليهاش تخسر، كنغسلها ونسقطرها. وراك الا ما تيقتي اختي la vidéo ديالي اختي وشوفي الطريقة، كنشفها ونغسلها ونخليها بحال دابا انا لقيتها، انا نجبدها لك. مالك اختي قد فمي قد دراعي اختي، ها انت تكوني بحال السطوفه، ها انت اختي تبقاي داويه بزاف. ها انتم اخوتي ام انوار ديما عندي الصراحة اللوبيا واخا نجيب عا كيلو ما تنخليهاش تضيع، راكم عارفين انايا كنغسلها نعطيها وقتها نسقطها نشفها مزيان، كتبقى اللون ديالها كيف ما هو. دابا غنجبدها نحطها في الطاجين، بغيتي تصوطيوها في المقله مع مقبلات مع الطويجنات، بغيتو ديروها تبخروا مع خضيره في الكسكس، لاش ما كنخسر الغلا. وهي الا بقات في الصيف لتحت في الثلاجة عيط 30 40 كتبدا كتخسر من الجنب ديالها كتبدا تخسر. صافي اختي ها هو شحال نكبر كبار قياس وصافي. الصيف هذا اختي واحد هو اللي ديباني راسو، ما يبقاش مقابل على الخلفات. الطاجين واخا الحال سخون ما كنستغناوش على التغميسه حنايا. عرفتي الناموس وحاشاكم الدبانه الاخوات، عرفتي فهاد الصيف اش كيدير؟ ما عرفتش، كيجي ضروري من الشرجم ديال الكوزينة. بغات وحده هي بانت معنا في الفيديو. صافي القياس هانتو تبقى زوينة خاطريه زوينة، ما تغسلوها ما والو، تجبدوها من الفريغو من الفريغو ترميوها في الطاجين، صراحة كتبقى زوينة. والطويجنات صيفيا غنخضرو عليه بخيزو شوية ديال البصله واللوبيا والفريت، كيبغيو تنقليو بوحدو نديرهم الفوق صافي. ضروري حنا خصنا طويجين. الجلبانه هاد العام اللي زرفت فيها الصراحة سالات ليا، هي اللي ما، ولكن الخير ما اختاره الله، كل وقت ووقته، ما درتش حسابها. الحمد لله العام غير كيدور بقى العمر. والصراحة الحامض مصيرتيها دائما حدايا، شوف راه طلق هذيك العسيله ديالها الطريقة. راه مازال بعض الاخوات ديك المرة قالت لي واحد الاخت شاركه معنا، هذا راه لا ميلا والو، هي الحامض بوحده. شحال مرة كنوريه الاخوات شوية يكفي من هذاك السائل. كاين الفلاسيه كيفو وهذا واحد العيالات الحادقين ربات بيوت المقتصدات، تدبير البيت ضروري خاصكم تدبري راسك اختي. بعض المرات ما كيكونش عندك باش تقضي تشري في هذا الصيف الماكلة، كما كنقول لكم دائما الفيديوهات ديالي على برا، طيبي غديوتك في دارك داكشي قسم الله، تاكلي شي وليداتك حاجة نقية. وتعرفي الاغلبية والله الا بزاف الاخوات كيتشكاو ليا على حسب كياكلوا في الزنقة كيوقع لوليداتهم تسمم ولا شي حاجة، هي ستر الله سبحانه وتعالى. ولكن حاولوا نتجنبوا، راه ماشي كلشي بحال بحال، كاين بلايص نقيين ولكن راه مصروف. الله يسهل على الجميع اللي قاد على الماكلة دائما في العطل في الزنقة، الله يسهل عليه. حنا كنهضروا على الناس اللي بحالنا على قد الاستطاعة على قد الحال. نتمناو من الله يسهل لنا حنا مرة نمشيو شي بلاصة اللي زوينة وناكلو، ماشي حارمين روسنا الحمد لله ما عندناش ما خاصناش، لكن حنا ضروري كنرجعوا نهضروا على موضوع انك تيباني راسك تطفي راسك طيبي في دارك. الحامض هو الحامض هو مرقده. ويلي على السيفه، بلاتي نوريكم السيفه ديال الطاجين، بلاتي شوفوا معايا السيفه ديال الطاجين. هاي اللوبيا الصراحة وخيز زوينة صيفيا، طاجين صيفي بامتياز. الطاجين المغربي لا يعلى عليها اختي. ها انتم والله يعطيني الصحة سيف، والله يعطينا وجهك. الله يرحم والديكم، شكون طيب الطاجين؟ الله يعطيني الصحة. شكون طيب الطاجين؟ هي. انا طيب الطاجين، راكم شفتوا نتوما شاهدين، خلوا لي كومونتيرات. واحد الطاجين غيجي 5. خوتي راه تقولوا حكا بقيتي بشوية، انا راه عزيز عليا كناكل بعيني قبل كرشي، خاصني يكون بان لي داكشي مستف ومتول وزوين صافي ونخليه. ونشارك معكم حتى الاجواء ديالنا في الكوزينة. الصراحة ملي كنكونوا مجموعين والله العظيم راه هادشي اللي عطا الله، بلا بروتوكول بلا زواق بلا نفاق، اللي عارفيننا من قديم راهم عارفين الناس جداد حتى هما نعرفوهم علينا شوية. حنا ما كنديروش شي حاجة اللي هاد الفيديوهات ديالكم عارفينهم، مش حنبقاوش نشرحوا كل مرة، ولكن كيجيو الناس جداد كنبغي نشرح لهم. انا دائما في اطار البساطة، ما يدل على البساطة والاقتصاد والتدبير. في داخل الفيديو ضروري كنفيدوا بعضياتنا، ماشي كلشي معلم، كنفيدك وتفيديني اختي باش نمشيو راسنا. راه الزمان وعار وراه كلشي صعاب، ولكن الحمد لله باذن الله سبحانه وتعالى نتغلبوا على اي حاجة باش نكبروا ولادنا وباش نزيدوا لقدام ان شاء الله. تحياتي للنساء المكافحات ربة البيوت، دائما تحياتي لكم. صافي نخليو عندي في الحامض. دابا غادي ندير هاد الطريف ديال الحامض مصير. فلفله عندك فلفله؟ كاينه اختي، ما بقيتش عارف يا اختي طلبتي على الموجود. انا اختي بقات تقولي لي شحال ديال الفلفله، انا كتبقى الفلفله كنغسلها ونحطها في ال congélateur المجمد اختي، المجمد اختي نقلب عليها هي الاولى. ما تحشمينيش الفلفله، هما الدراري قالت الفريكو بسنة نجبدها. لا ما كانش صافي بلاش. لا كاين باش نزوقو بها الطاجين. واختي بقيتي تما تقلبي لنا على الفلفله. اختي ها هي نشوفوا صراحة مغسوله وكلشي. الفلفله هي ملي كنجيبها كحاره كتبقى ما تخسرش ليا، كنغسلها نشفها وكنديرها فشي soupière شهيتها في شي طويل نجبدها باش يكمل الطاجين ديالنا السرغيني. ضروري من الفلفله. الفلفله نعم مثلا كنديروا على واحد، ولكن ملي تيكونوا هكا العائلة خوتي والعائلة داكشي راه لما داروا ثلاثة الروس ولا اغلبية. واحد خالي سي محمد، تحية لي من هذا الفيديو هذا، راه لا ما كانوش المزاود ديال الحراقيه نيت، الا ما كانش فلفله لا في كسكسو ولا في تصوري غير مقلة ديال المطيشه والبيض خاص يكون فيها المزاود ديال فلفله حارة واعرة. حنا ضروري سوا كوكو سوا طاجين ضروري من الفلفله. دابا حنا درنا هاد الراس ديال الفلفله الحامض مصير. اخر حاجة راني بللت، درت جوج كيسان ديال الماء فاش يطيب ليا، فاش طيب ليا الخضرة. اخر حاجة كندير من الفوق شوية ديال لمسات ديال المهم اللحية وياكم ايام جميع المسلمين، الله يخرجنا من دار العيب كاملين يا ربي ويدينا ويدينا وشوية ديال الابزار هكا راس هكا راس صباعك، شوية ديال الابزار هكا باش هذيك البصله. استاذ انا كنتعلم اخوتي، انا راه طيبت راه كنت اللمسات. صلى الله يسلمك. انا خليكم معنا راكم شاهدين، واقسم بالله حتى انا اللي طيبت الطاجين. صافي قولوا لنا في الكومونتيرات بلاتي الشكل النهائي ديال الطاجين مني تستف، ها نتوما غيطيب ونشاركوه معكم ان شاء الله. واحد المنيدر تيشهي الصراحة، الصيف اللي بغى يدير سهام الصراحة بدون مجاملة والله عندها مع الطواجن بزاف. انا بعض المرات كيكون طالع ليا الدم عندي مع الطواجن، ولكن بعض المرات كان عندي باني وكنبقى نستف، ولكن هي عندها طريقه تستف كتعطيه الخاطر. ايوا خليكم معنا تيطيب. وهنايا خوتي الطاجين ديالنا بعد ما طاب. الى فيديو قادم ان شاء الله.